خاطرة شعرية. رجعت شمس الفكرة من بعد السهرة، قلت الحمد لله على كرسي بقهوة الحجاز، كنت تأملت الشارع مرة. هذه القصة صدقوها قبل 50 سنة، ضاعت حسرة. ما خليت صاحب إلا ودعته، حتى ثمر الجوز بوسته وطلعت من الجرة لبرا. وسمعت كتير أخبار وجربت تجارب زادتني خبرة. ما بنكر كنت إنسان غلبان، لا قصد جنان ولا شهرة. مش عارف ليش الحكايات عندي فيها صديق. عادي إذا سويت نفسي صديق، يمكن إن تهت ترشدني طريقي. تعلمت شوية أمثال من أمي وستي وست إخوال. تعبت بس الحمد لله عايش، وصلت 70 وزيادة. تخيلت بعد الغربة سنين عادي، فرق كبير بين ساحة الحجاز ما بين شعبان ورمضان، حتى لو قلنا شوال وصفر والعقدة عادي. عاتبني صاحب قال لي ليش صامت متكتم على نفسك؟ ما عم تكتب عن شي كان وشي ما كان، عن شي صار وشي ما صار. شايفك محتار، شو وين عقلك؟ قلت على بالي أطرقها قصيدي سهلي طريقي، أحسبها عصيدي. فيها كم طلعة ونزلي صح، فيها محبة وشوق صح، فيها قلة ذوق صح، فيها كشف اسرار صح، أخبار مثل النار صح. أنا حر بكتب على كيفي الحمد لله. وكيفك لا تزعل وتزعلني، تحملتك تحملني، لا تكون مثل الإنسي والجني. راحوا بصحراء لقوا فيها كنز، والكنز كان بده حفر وعمال. ما قصر بتحرك المهم، بلا طول لت وعجن. قسموا الكنز وتوزع راس المال، وهون حطنا الجمال. وسمعنا حكمة بتقول رزق الله الخلق الله. أكلوا أكلنا، شربوا شربنا، ناموا نمنا، عاشوا وعشنا. هذا حكيم ولميسر رب الكون. إيه لما تكون شو ما تكون لازم تفتح 5 عيون. قالت لي نفسي الحل سيارة. قلت يا أم لسان إذا كنت سواق وين عيوني؟ قالت لي تطورنا صار بكل شارع في عيون، بالشام في عين الفيجي، وسمعت عن عين مليجي وعين شمس وعين شو ما بدك. بخسارة إلا إنك تخرب بيت أهلي وأهلك لا يا منظوم، ولا إنك تتحول من مظلوم لظالم، ولا شي همك. طلعت مفاهيم جديدة ببلادنا. املك املك المعفش تاجر جرب. صار تاجر حرب، المكوع نازل طرب. صار تاجر حرب والمخبر عم ينسب بس ملبك. هو عارف دمته بكندرته، بيخون امه واخته ومرته. مسيح جوخ شرشوح، بكش وبنش عادي، ولو شو بيحش. وبيوم كان عندي صديقي عزيف ربابي شاطر، قلت له خليني أفش خلقي يلا، شو ناقصني؟ مثلت كتير دوار مع اني كنت معلم متكلم عاشق ومتيم. فهمت ديانات الدنيا كلها، والطبخات والرقصات وبالبقلة. صار المفتي كذاب، والمغني عالم، مثل الشحاد عالي بواب بيحلل المحرم ويحرم المحلل. فكره مبهدل ومخلل، وإذا ناقشته عنده مسلسل من كلمات أكبر منه، وما حد سائل عنه. بس هو طبعه هيك مشربك. ماشي الركب ماشي الركب حتى ينحب، بس ابن الكلب دوم ينسب.
حتى لو صار بايع ألغاز بقهوة الحجاز. قالت لي نفسي خليني شوي، أنا عندي كلام. قلت لها سامحيني، ما تقولي وازاي وليش وازاي. قالت لي نفسي يا حج محمد. قلت لها يويا ضاعت أمتنا. قلت لها لا يا باعونا بسوق. قلت لها وين الراية؟ قالت لي نفسي اشبك خياه. قلت لها اتلخبطت وضعت بين حانة ومانا. بدنا أمانة. قالت لي سلام. قلت لها يعني فراق، حتى خذ وهات صارت هيهات. معلش فضيها سيرة، الحلقة الجاية من غير مراية رح شوف قهوة الحجاز ما فيها خوف. حتى الأقصى ناطرنا في أول فرصة. قولوا آمين وسلمتم.